السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي. اليوم رح نجرب مع بعض هاي الآلة، هذا الساز 23 برداية أو الطنبورة، اللي فتحة من الجنب كمان للمستمع كتير، يعني بتكون حلوة فيها طرب، وإلها فتحة من ورا، وكمان إلها دارة كهربائية. المفاتيح خشب. وخلونا نسمع مع بعض كيف رنة صوته، وإذا في عيوب رح نستكشفها. رح أمشي فيه علامة علامة مشان أتأكد من سلامة العلامات. العلامات سليمة 100%، صوته رنان، صوته عالي حلو، وحتى لونه حبيته لأنه لونه طبيعي، مو مدهون أي مواد يعني ملونة، شيء إنه يغير من الصوت أو هيك شيء. اللون الجزع الأساسي. فخلينا نسمع كمان شوي تقاسيم على هذا الساز. Thank you. سمعتوا أصدقائي يعني صوته بيطرب، يعني حتى اني عزفت عليه من علامة الدو كمان منشان اشوف مساحة اللعب، فشيء جميل جدا يعني انطربت معاه، وبإمكان الواحد يعزف ساعات عليه. شيء حلو يعني، هذا للمستوى الوسط وما فوق يعني، فشيء جميل. بتمنى اللي حابب يمتلكه يتواصل معي على الرقم اللي راح انزله اما على الفيديو اما بتعليق. تمام اصدقائي، هاد كان صوته لهذا الساز اليوم، وشكرا على حسن المشاهدة، وما تنسوا تدعمونا كمان بال like او تعليق، اكتبوا اي شيء بتحبوه، اي تعليق لكم كمان على الآلة، مو على العزف، على العزف لانه كان بس لمجرد اني افرجيكم، ما كان في شيء انه مخطط، كان فقط انه شيء عفوي عزفته لكم تشوفوا صوته. تمام اصدقائي، دمتم بامان الله، وشكرا لحسن الانتباه. تشاو.